هاد السؤال تكرر بزاف، لهذا اضطريت اني نجاوب عليه. تكرر بزاف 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 les commentaires، ما يزيد على 60، ما يزيد على 70 commentaire، كلهم كيدويو بنفس الطريقه. لهذا اتضح بلي خاصني نجاوب على هاد ال commentaire. اشنو هو ال bypass؟ ال bypass اسيدي ماشي ضروري يكون مشفور. هذه الاولى. الثانيه، كيدخلوا بزاف هما مشفورين ولكن ماشي هنا، ماشي في المغرب، يعني كيدخلوا من برا iCloud. فمين كيدخلوا من برا iCloud غتخدم به هنايا safe عادي، ما كاينش اشكال. اذا الا بغيت تشري bypass خاصك تشري من عند واحد اللي يكون ثقه. واش يقدر يجرني المساءلة قانونيه؟ ممكن، ممكن. علاش ممكن؟ يقدر هذاك ال iPhone اللي انا شريته bypass تشفر هنا في المغرب ومولاه مديكلاري به، بما انه غيشدوك ولد الحاج غيقول لك عند من خديتي التليفون، غتقول لهم خديته مع عند فلان. هذا اللي شريتي من عنده هو اللي غيمشي، انت ما غتمشيش شاري تليفون ما عالمش عليه. متفقين؟ انت ما عالمش على التليفون، انت غتضيع فلوسك. انت غتضيع فلوسك. واخا غنشرحوا العملية كيفاش كتكون، ماشي غير في ال iPhone ولكن في اي تليفون اخر، ماشي غير في ال iPhone ولكن في اي تليفون. ركز معايا مزيان واش نقول، شنو نقول دابا، شنو هادشي اللي غيجي دابا. بغيتكم كاملين تركزوا فيه وبارطاجيوه الشفاره، بارطاجيوه. دابا الناس اللي عندهم الكرتونه او الناس اللي عندهم ال IMEI، غتسولني غتقول لي شنو هو ال IMEI؟ ال IMEI هو هذا سيدي. عندك كرتونة ولا ما عندكش كرتونه؟ ال IMEI يا سيدي هو هذا. كندير نجمه dièse 06 dièse، راه نكتبها لكم هنا. هذا هو ال IMEI، حافظ عليه، حافظ عليه، سكريني وخليه عند شي واحد في الواتساب او سكريني خرجوا الا ما عندكش كرتونه. هذا كتمشي ديكلاري بيه عند البوليس. مي كديكلاري عند البوليس كيقول صافي سير اخويا مرحبا، ديكلاريتي انت بال IMEI ديالك، انا التليفون ديالك بكرتونه ديال الكرتونه. اش كيديروا هما؟ انا فلاشيت التليفون، soit Samsung، soit Xiaomi، soit Redmi، soit Oppo، soit iPhone، كيما كان غيكون النوع ديالو. البوليس او البوليس كيتسناو، اش كيتسناو؟ كيتسناو ان la carte تخدم فيه. اش كيتسناو؟ قلنا كيتسناو la carte SIM تخدم فيه. غيعيطوا لك؟ لا، ما غيعيطوش لك. غيتسناوك، غيشوفوك انت لمن غتعيط. هذاك اللي تعيطتي ليه كيعيطوا عليه: الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، معاك البوليس، جي عندنا خويا الله يرحم، اولا معاك الدرك الملكي، جي عندنا. كيجي عنده كيقول لي البارح مع 2:15 هاد النمرة عيطت لك، كتعرفوا؟ كيقول لهم كنعرفوا، نسيبي سعيد هذاك. تعرفوا في ساكن؟ كنعرفوا في ساكن. دينا عنده. كيديو كيدقوا عليه، السلام عليكم. كيخرج عندهم: ورينا خويا داك التليفون اللي عندك. كيوريهم التليفون، كيقول يا خويا تبعنا ال commissariat. كيديو ال commissariat. هاد التليفون عند من شريتيه؟ شو مع فلان. كتعرفوا؟ كنعرفوا. يلا معنا عندو. كيمشيو كيجيبوا هذاك خينا اللي باع ليه التليفون. كيقول يا خويا بشحال خديتي التليفون؟ كيقول خديته ب 1000 درهم. كيقول ضربك الله في ديك 1000 درهم، غنديرو معاك مزيان، سير في حالاتك. اجي انت مشيتي هاد التليفون اللي بعتي هاد خينا؟ شريتو معاك فلان. وكتبقى غادا حتى كيطيحوا على داك خينا اللي شفر التليفون. هذا بالنسبة لاي تليفون، ماشي ضروري يكون ال iPhone. فما تاخذوش ال IMEI لا غيكون مشفور، لا، راه اي تليفون الله يجعلني نفلاشيه ونفورماطيه راه مولا عنده ال IMEI. حد هنا حنا متفقين؟ اذا ما تعلقوش الشفرة وال IMEI بال iPhone. راه اي تليفون، سواء يكون Infinix، سواء يكون Itel، خذ ال IMEI ديكلاري بيه، غيجبدوه عن طريق ال carte SIM اللي خدمات فيه. نتمنى نكون الامور واضحه. ولا ماشي اي iPhone دايز bypass بمعنى انه مشفور. راه كيجيو من برا، داخلين من برا ب iCloud. شكون ما كاينش غادي يديكلاري بك من برا، فهمتي؟ راه برا جاي من برا، كيجيو العدد، كيجيو المئات، فهمتي؟ لا، ما نقدرش نقول، كيجيو الالاف من برا، كلهم iCloud، كيتحلوا كيتباعوا. اللي خايب هو انك تطيح في iPhone او لا شاومي او لا سامسونج او لا اي تليفون كما كان النوع ديالو مشفور من هنا، مشفور في المغرب، فغيديكلاريو carte SIM غيجبدوك. حد هنا حنا وضحنا الامور. من بغيت نشري تليفون نعرف من عند ما شريتو، نعرف من عند ما شريتو، باش من يشدوني نقول لهم خويا اسمحوا لي انا شاري ما عالمش عليه، ها هو فلان. كيقول دينا عند فلان. بعتي لي؟ بعت لي. اجي ولد الحاج انت سير في حالاتك. 1000 درهم خديتها بالتليفون، كيقول لي سير في حالاتك. هذا هو اللي كاين. نتمنى نكون وضحت الامور، اعانكم الله.